بس ب3 دقايق رح أعرض لكم أحلى وصفة بيتزا من المكونات للحشوة للعجينة، الأطفال كتير رح يحبوها. تابعوا معي. طيب البيتزا؟ كتير؟ والله بدي آكلها أنا. أعطيني إياها، أعطيني إياها يا لميا. بالبداية أحبابي رح نعمل صوص البيتزا اللي هو شيء أساسي. بقلب طنجرة رح أحط زبدة مع زيت نباتي، وأيضا رح أضيف لهم بصل مقطع بشكل صغير والفطر المقطع. هيدا الفطر أنا جبته معلب فبيكون بهذا الشكل. الفليفلة ما بيحبوها الأطفال، على العموم بيكون شكلها بشكل صريح، فأنا حطيتها مجففة وبطحنها، وأيضا ملح، وحطيت مي قبل ما أضيف البندورة لحتى تستوي. هدول المكونين بدهم وقت لحتى يستووا. بعد هيك حطيت ملعقة دبس البندورة، ملعقة دبس الفليفلة، والبهارات من الأوريجانو والبابريكا، بهار البيتزا، الفلفل الأبيض والملح والحبق اللي هو كتير بيعطي نكهة طيبة. وحطيت المكونات كلياتها هيك خلطتها مع بعضها، وبالآخر وليس أخيرا حطيت عصير البندورة والذرة، لأن الذرة بتكون مستوية بالطبيعة. وهون ضل عندي صلصة بيتزا حطيتها بقطرميز لورجيكم كيف فيني أحفظها. أما هون أحبابي ركزوا منيح، حطيت أي نوع جبنة كريمي موجود عندكم بالمطبخ مع شوية كاري وشوية بابريكا، وضفت لهم هيك شوية مي لحتى خلطهم يصير قوامهم بهذا الشكل. هدول أول ما العجينة رح ستويها وتطلع من الفرن رح أدهنها عليهم، حتعطي نكهة كتير طيبة وتعزز نكهة الجبنة. أما العجينة أحبابي طحين متعدد الاستعمالات، أنا هون تقريبا 1.5 كيلو، حطيت لهم ملعقتين كبار من الخميرة، رشة ملح ورشة سكر، وأضفت زيت نباتي، وصرت ضيف المي بالتدريج. أنا هون حطيت المي درجة حرارتها عادية، بس إذا كنتم مستعجلين فيكم تحطوا المي دافية لتطلع العجينة بسرعة. بعد شي ساعة، ساعة ونص، طلعت العجينة بهذا الشكل، كتير مرتاحة وظريفة وجاهزة لحتى نمدها ونشكل صواني البيتزا. حطيت العجينة بالصينية وقمت الأطراف لحتى ما تطلع سميكة ويطلع شكلها منتظم بهذا الشكل أحبابي. وحطيت هون جبنة موزاريلا مع شوية زبدة، فيكم تبرشوا الزبدة معها، ومرتديلا، فيكم ما تحطوا مرتديلا بس حسب الرغبة. هلأ هون بعد ما ستويت العجينة بالفرن، أنا بفضل ستويها قبل ما أحط الحشوة عليها، حطينا الصوص اللي عملناه من الجبنة الكريمية، وبعدين الصوص الأحمر اللي حضرناه اللي بتعرفوه، وحطينا الجبنة والمرتديلا، وأيضا ما بننسى الزيتون، رشة حبة البركة والسمسم بتعطيها شكل كتير حلو، طعمة طيبة. إن شاء الله ألف صحة وهنا أحبابي. ما تنسوا إذا حبيتوا الفيديو وحبيتوا هيدي الوصفة اشتراك بأسفل الفيديو و like، وإن شاء الله ألف صحة وعوافي. Bye.